توا باش نحكيو على العملية كيفاش تصير تقنيا، باش نعرفوا أهمية القصة نتاع القصبة بالطريقة هذيك. باهي، ونحبكم تثبتوا في الحركة نتاع الأصابع. الحركة هذية هي يكمن فيها السر الكل نتاع الخط العربي. إذا نستعمل القصبة بطريقة معينة، الطريقة هذه. شوف السمك نتاع الخط اللي نتحصل عليه. شوف تو باش نعمل. أنا كنت في الاتجاه هذا باش نحرك شوية لليسار. شوف السمك كيفاش باش يولي أكثر لليسار. يعني بمجرد تحريك القصبة في الاتجاه هذا أو هذا نتحصل على سمك مختلف. توا باش نجيو للحركات المركبة. كيف نبدأ في الاتجاه هذايا ونتنقل على اليمين ثم نرجع على اليسار باش نحصل على هالحركات المركبة هذه. هذايا هو السر التقني اللي القصبة هذايا تخلينا نكتبوا هالحروف الجميلة هذه. هذايا المبدأ العام.